الجوال الحاصل على أفضل جوال تم ظلمه عام 2019. الجوال اللي جاب كامل المواصفات اللي يمكن أي شخص في الأعمال يحتاجها في نظام الأندرويد وبرضه انظلم. خلونا مع بعض نتعرف على الميت 30 برو. عالمنا يمشي بالنظام التشغيلي، وهذا بالفعل الواقع حق هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. الميت 30 برو، وإثبات أن النظام التشغيلي ودعم التطبيقات أساس أي جوال بيجي للسوق وبيكتسح السوق. هالجوال ناجح جدا في الصين، ولكن ظلم في المنطقة العربية، وكله عشان خصائص جوجل. وحدخل في هذا الأمر لاحقا، وحنبين بعض الخصائص الممتازة في هذا الجهاز اللي جاب ابتكارات وجاب أشياء كويسة لعام 2019، وظلم في شيء خارج عن إرادة هواوي. المهم هو الحين المفروض عام 2020 فترة العودة لهم نفسهم هواوي، وأكيد لأشياء متشوقين عليها تتبع الميت 30 برو. ولكن خلينا نركز على هذا الجهاز وبسم الله. هذا هو الميت 30 برو اللي يجي بتصميم زجاجي مع إطار مصنوع من الألمنيوم. في الخلف نلاحظ أن الزجاج عاكس ويشبه المرايا، والكاميرات الخلفية لأول مرة على جوالات هواوي جاية بالتصميم الدائري. من الأمام يجي بشاشة منحنية جدا ومسماها الهورايزن ديسبلاي، تقريبا انحنائها يصل إلى 88 درجة. برضو يجي بنتوء علوي يحتوي على الكاميرا مع مجموعة من الحساسات. في الأطراف تم إزالة أزرار الصوت، وصار تقدر تستخدمها عن طريق حواف في الشاشة. ومن ناحية السماكة فيجي بسماكة 8.8 ملم، ووزنه حوالي 198 جرام. مجملا التصميم رايق وجميل، ويوم تمسك الجوال تحس انه مناسب جدا لليد، على عكس بعض الجوالات اللي من نفس هذه الفئة واللي فعلا تحسها ثقيلة وصعبة في الاستخدام باليد الواحدة بالذات. الشاشة حجمها 6.53 إنش، نوعها الأوليد بدقة الفول اتش دي بلس، يعني 2400 في 1176 بكسل. كثافة البكسلات 409 بكسل في الإنش الواحد، والشاشة حوالي 94.1% من الواجهة. الحين خلال الفيديو بشرح لكم أشياء كثيرة عن المشاكل بهالجوال والمزايا والحلول اللي أنا سويتها باختياري، وليس شيء المفروض تجربوه إلا إذا عندكم الإمكانية. المهم خلينا أرجع للكاميرات وأقول إنه من ناحية الكاميرات فالجوال يجي ب4 كاميرات خلفية بالتعاون مع لايكا. الأساسية مسماها سيني كاميرا بدقة 40 ميجا بكسل وفتحة عدسة 1.8. الثانية مسماها سوبر سنسينج كاميرا، تيجي بدقة 40 ميجا بكسل أيضا وفتحة العدسة 1.6. الثالثة تيليفوتو بدقة 8 ميجا بكسل وفتحة العدسة 2.4. الرابعة كاميرا 3D وهي مخصصة للعمق والعزل. الكاميرات تدعم المثبت البصري اللي هو ال OIS، وأيضا المثبت الذكي AIS من هواوي. هذا المثبت. الكاميرا الأمامية ثنائية، الأولى 32 ميجا بكسل وفتحة العدسة 2.0، والثانية كاميرا 3D للعمق أيضا على الجهة الأمامية. أذكركم الحين تشتركوا في القناة، لأنه أتوقع الجزء الثاني من هذا الفيديو بيكون مهم للطريق للأمام مع جوالات هواوي. ولو رجعت للكاميرا في الصور العادية يقدم تفاصيل وحدة ممتازة، لكن تشبع الألوان مو مرة طبيعي، مع ألوان حارة شوي. في التصوير باستخدام الزاوية العريضة جدا بيعطيك صورة ذات حدة ممتازة، وبعض الأحيان تحس أن الصورة باردة بزيادة. الجوال يدعم التقريب الحقيقي إلى 3 مرات أو الرقمي إلى 30 مرة. طبعا حط في بالك أنه مع التقريب العالي جودة الصور حتقل وراح يزيد فيها مستوى التشويش. في تصوير ال HDR الكاميرات تقدم تفاصيل ممتازة وسحب مرضي للإضاءة، والألوان راح تكون باردة، وكالعادة تظل مسألة أذواق. في تصوير البورتريه الكاميرا تقدم عزل وتغبيش جيد جدا إلى ممتاز، ويحتاج تختار زاوية ذات إضاءة ممتازة عشان تحصل على أفضل تفاصيل. يدعم التصوير الليلي بالزاوية العريضة جدا والمقربة حتى 30 مرة، وبعد عدة تجارب حصلنا على تفاصيل وجودة ممتازة. في تصوير الفيديو الخلفي يقدم أداء مرضي والألوان طبيعية أكثر مقارنة بالتصوير العادي، وحتى الثابت كان ممتاز. وعلى فكرة التجربة على دقة 4K و60 إطار في الثانية. برضو في تصوير الفيديو تقدر تغير الزاوية وتقريب إلى 10 مرات. الكاميرا الأمامية تعطيك تصوير بزاوية واسعة وتقدم حدة جيدة جدا مع ألوان حارة. وفي تصوير البورتريه يقدم عزل وتفاصيل ممتازة. ومن ناحية تصوير الفيديو يدعم حتى دقة 4K و60 إطار في الثانية. الجوال يدعم التصوير البطيء بدقة 720، ونتكلم على شيء مجنون 7680 إطار في الثانية، يعني مو بطيء، لا بطيء يعني مرة. من ناحية الكاميرا الخلفية طبعا موجودة 3 كاميرات، ولكن انت في الفيديو بتستفيد من واحدة منهم. طبعا هم 4 كاميرات، اوكي، اساس اذا حسبنا نفس كاميرا 3D اللي هي حقت العزل.
الثلاث كاميرات الأساسية تقدر تستفيد منهم بالتصوير، وكاميرا الفيديو، الكاميرا الفيديو الأساسية تقدر تستفيد منها في 40 أو نقدر نقول 4K 60 إطار في الثانية. لما نيجي لا القدرات الأخرى تقدر تتوزع الكاميرات، تعطيك بعض الأشياء كزاوية عريضة بالفيديو وأشياء أخرى. بس ال 4K 60 فريم بير سكند هي واحدة من الكاميرات، هي أقوى واحدة المفروض منها. هذه الكاميرا الأمامية من ناحية تصوير الفيديو والإمكانية حقتها. الحين كالعادة أعطيكم الشمس، أوكي في توازن جيد من ناحية الشمس. يجي هنا تلاقي متسع من المكان والأشياء الكثيرة اللي موجودة. إيه أحمد طلع في الكادر الشباب، أحمد محمد. اوكي الكاميرا الاماميه. المهم المعالج كيرن 990 ب8 انويه و7 نانومتر بلس هي المنصه حقت البناء، والمعالج الرسومي هو المالي G76. في اختبار الجيك بنش 5 اعطى 756 نقطه في النواه الواحده، وفي الانويه المتعدده حوالي 2868 نقطه، وفي اختبار الببجي على طول راح لاعلى اعدادات وكان الاداء جدا سلس. والذاكره العشوائيه فالجهاز هو 8 جيجا بايت والسعه التخزينيه 256 جيجا بايت. يدعم تشغيل شريحتين أو شريحة واحدة مع كرت نانو SD كارد اللي يجي من نفس هواوي، ويدعم حجم إلى 256 جيجا. النظام هو الأندرويد 10 بواجهة الإيموشن UI 10، لكن هنا لازم أوضح خدمات جوجل غير مدعومة، وفي طريقة سهلة بتمكنك من تثبيت هذه الخدمات. الطريقة ضبطت معانا وقت ما سويت هذا الفيديو، وما حتحتاج أصلا أنك تسوي روت لهذه الطريقة، فإن شاء الله أن الطريقة هذه أيضا بتستمر معاكم وتستفيدوا منها خلال الأيام الجاية. الحين خليني أخلص من الجوال وعلى طول أدخل لكم على الطريقة. فأكمل وأقول أن الجوال يدعم فتح القفل باستخدام مستشعر البصمة على الشاشة، وأداؤه جيد جدا. برضو يدعم فتح القفل عن طريق الوجه باستخدام مستشعرات ثلاثية الأبعاد وتعتبر آمنة. يدعم البلوتوث 5 ومستشعر الانفراريد. برضو يدعم تقنية NFC، ولكن تجاربنا مع المدى بي باءت في الفشل، فلا خلينا إلى الحين نقول أنه مدى بي مو مدعوم بالكامل، بس في NFC. سعة البطارية 4500 ملي أمبير. تدعم الشحن السريع بقوة 40 واط، ويشحن هذا الجهاز 68% خلال 31 دقيقة بس. الجوال أيضا يدعم الشحن اللاسلكي السريع بقوة 27 واط، ويدعم الشحن اللاسلكي العكسي. برضو محتويات الصندوق هي غلاف، شاحن جداري سريع، سلك شحن، وأيضا سماعات. يجي باللون الفضي الفضائي والأسود. ومن ناحية التوفر وما التوفر حطيت بعض التفاصيل في وصف الحلقة. الحين وش الإيجابيات؟ التصميم ومواد التصنيع في هذا الجوال جدا عالية، والشاشة برضو ذات جودة جدا عالية، على الرغم من أنه البكسلات وكثافتها في الإنش الواحد ما هي بمرة عادية ومنافسة ما وصلت لل500، ولكن مرضية جدا من ناحية الأداء. العتاد عالي جدا، والبطارية سعتها كبيرة وتعتبر ضخمة مقارنة بالمنافسين من هذه الفئة. دعم الشحن السريع أيضا قوة 40 واط، والشحن اللاسلكي بقوة 27 واط يعتبر شيء جدا حسن. الحين وش السلبيات؟ أكيد أولهم دعم خدمات وتطبيقات جوجل اللي افتقدها الجوال. يعني كان المفروض هذا الجوال يكون أحد كبار منافسين كل أجهزة الأندرويد عام 2019، ولكن الأمر اللي صار وطرأ على هواوي خلى هالجوال ما يحصل على تطبيقات جوجل، وأيضا يكون نقطة سلبية جدا ضخمة على هذا الجهاز. بس لحظة، هنا أقول سلبية ضخمة للي يحب تطبيقات جوجل أو المتجر حق جوجل وكل شيء، وما وده يسوي الطريقة اللي بقولها بعد شوي. وبعدها آخر سلبية أنه ما حتستفيد من خدمات الدفع لو كانت تهمك إلا إذا نزل بشكل رسمي على متجر هواوي الخاص فيهم مدى بي، وهذا الأمر إلى الحين ما تم تأكيده، ولكن بعطيكم على حساباتي آخر المعلومات عن هالأمر أول ما يجيني العلم من الجهات الرسمية. الحين شيء جدا مهم قبل ما أدخل بطريقة ضبط تطبيقات جوجل على هذا الجهاز. هذا الأمر أنا بسويه على مسؤوليتي، الأمر هذا خارق للضمان، لم تطلب مني أي جهة توضيح هذا الأمر. شخصيا أرى أجهزة هواوي منافسة جدا، ولكن بالنسبة لي على استخدامي تطبيقات جوجل أمر جدا مهم. أكيد حيكون عندكم مخاطرة في مسألة الأمان وما الأمان مع اتباع هذه الطريقة. يظل أي شخص يتبع هذه الخطوات حتكون على مسؤوليته الخاصة. أي شخص يتمم هذه الخطوات عليه دائما بمشاورة المنتديات والفورمز والجهات اللي فيها دعم. ولكن خليني الحين أروح على الطريقة اللي حتكون بخطوات سهلة وسريعة، ومنها حتلاقوا خدمات جوجل جت على نفس الجهاز. وأقول أن الطريقة من خلال نسخ ملفين في جوالك. الملف الأول عبارة عن باك أب، نسخة احتياطية، والملف الثاني مرفق في تطبيقات جوجل بصيغة APK.
قبل ما أبدأ بالطريقة يحتاج يكون عندك فلاش فيه منفذ USB Type-C، والطريقة كالتالي: تفرمت الفلاش وتنسخ الملفين عليها. اشبك الفلاش على الميت 30 برو أو على الجوال اللي تبي تسوي عليه هذه الطريقة. روح لمدير الملفات واختار محرك أقراص USB. الحين بيظهر لك الملفين، الأول هواوي زب والثاني جوجل. فك الضغط من ملف الهواوي زب في نفس الفلاش. بعد ما تفك الضغط ارجع لملف جوجل وانسخه في ذاكرة الجوال. الحين اطلع من مدير الملفات وروح لإعدادات الجوال، النظام والتحديثات، ثم على النسخ الاحتياطية والاستعادة. الحين اختر وحدة التخزين الخارجية وراح يظهر لك ملف باك اب، اضغط عليه وسوي له استعادة. طبعا راح يطلب كلمة مرور وموجودة أصلا في تلميحة كلمة المرور وهي قدامكم على الشاشة. بعد الانتهاء من استعادة النسخة الاحتياطية حتقدر تلاقي تطبيقين عليهم علامة جي في الجوال. الحين نرجع لملفات جوجل اللي نسخناها في الجهاز ونثبتها بالكامل. بعدها نروح نفتح تطبيق جوجل البنفسجي، بيطلع مجموعة خيارات، تختار Activate أو تفعيل، ثم تضغط على السماح للوصول لملفات الجوال. الحين بتطلع لك خدمات جوجل بالصيني وعليها تعجب، وفي الأسفل منطقة زرقاء اضغط عليها لتفعيلها، ثم بيطلع لك تنبيه بالصيني وافق عليه. بعدها حتتفعل كافة الخدمات الموجودة في القائمة باستثناء الخيار الأول. هنا على طول أسوي إعادة للتشغيل. بعد إعادة التشغيل حتلاقي متجر جوجل بلاي موجود وتقدر تستفيد من خدمات جوجل الأخرى. وهذه الطريقة ضبطت معي وقت ما سوينا هذا الفيديو، فيمكن الطريقة تتغير تتحدث. انتوا قولوا لي ودكم اسوي لكم فيديوهات تشرح هذه الامور اسويها في القناة ولا لا؟ ابد. اعطوني لايك سبسكرايب وخليكم مشتركين، والامور دائما ممتازة معنا باذن واحد احد. وارجع واقول جوال الميت 30 برو هو الجوال الحاصل على كأس ظلم الجوالات في عام 2019، لانه كان المفروض يكون شيء جدا قوي. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.